كما قلت لكم باش نختم، يعني هاد الموديل ما كما قلت لكم قبيله ما خصكمش تعطيوه يعني كثر ما كيستحق، تعطيه واحد الفوليوم اللي ماشي ديالو. مي هو سي ان موديل كي تري سامبل، موديل سهل بزاف وفيه غير دي زانفورماسيون جلوبال على لا بي اي، يعني كيسك ان اي بي اي، شنو هي لوتومات بروغرامابل. بعدا يعني كان في الاول ما كناش كنعرفوا شنو هي اوتومات بروغرامابل، يعني كنسمعوا بها اوتومات بروغرامابل اندستريال. دابا لا، يعني اتضحت الفكره شويه. لوتومات بروغرامابل وقلنا بانه هي واحد الماتيريال اللي فيه واحد الميكرو بروسيسور مع واحد الميموار اللي كان بروغرام كنلوح فيها البروغرام اللي بغيت انايا يتيكزيكوتا وهي كتنفذ. دونك هذا باختصار هذا هو ديال السي بي يو. مناش كتكون قلنا بان فيها واحد البلوك ديال لاليمونطاسيون اللي خصو يكون ادابتي معها، ما يكونش اي بلوك كيف ما كان، مي يكون ادابتي معها. وفي الغالب كيكون ديال 24 فولت 24 فولت كونتيني مع واحد لومبيراج ديال 5 ولا دي امبير. كاين دي بلوك اخرين اللي اولا دي موديول اخرين اللي كيكونوا راكبين معها. سا ديبون واش عندنا كنهضروا على اوتومات بروغرامابل كومباكت او لا موديلير. بين بان موديلير كتستعمل في البلايص اللي هي يعني بحال واحد لا ماشين اللي هي كبيره، شي حاجه اللي هي كبيره سوفيستيكي وكبيره، كتحتاج يعني بلوس دونطري، يعني بزاف ديال لي زونطري، بزاف ديال لي سورتي، وفيه لي فيه امور اخرى، البوزاج، الريغولاسيون اكسيتيرا. يعني هذه هي الموديلير. وكاين الكومباكت، تيب ثاني الكومباكت اللي قلنا كيقدر يستعمل في دي بيتيت ابليكاسيون، لي زابليكاسيون كي سون سامبل، يعني شي حاجه اللي هي بسيطه بحال الفوغوج باغ اكزومبل، بحال ديك لا باريير اللي كتكون مثلا اللي كتلقاو مثلا في الدخله ديال المرجان باغ اكزومبل، يعني ولا اللي في لي غرون سيرفاس اللي كتحل اوتوماتيكمون في لي باركين باغ اكزومبل كتحل لا باريير بوحدها وتسد راسها. دي بيتيت ابليكاسيون ممكن نديرو فيها دي زوتومات كومباكت. او اللي كتجري باغ اكزومبل اللي كتكون في البياج في الطرق، يعني كتلقى واحد لاباري كتطلع وتهبط مع دي تيكتور دو ريفليكسيون. يعني هنا كنستعمل دي بيتيت ابليكاسيون اللي هما بساط وصغار. اون جينيرال الا خدينا مثلا اوتومات بروغرامابل يعني دو تيب موديلير، باردون، هاد لو تيب موديلير من السميه ديالها اننا كنقدروا نزيدوا دي زيكستونسيون، نقدروا نزيدوا دي ماشي دي زيكستونسيون، مي نقدروا نزيدوا دي موديول اخرين. موديول مثلا ديال لي زونطري ديجيتال، او لا موديول ديال لي سورتي ديجيتال، ولا موديول ديال لي زونطري انالوجيك، ولا موديول لي زونطري دي سورتي انالوجيك، ولا موديول ديال الكونتاج، موديول ديال الكونتاج رابيد، موديول ديال ريغولاسيون. عطا الله لي موديل، يعني كنقدر نزيدهم مع هذا الموديلير، ونقدر نزيد معاهم حتى واحد ليكستونسيون الثانيه. ليكستونسيون الثانيه نقدر ناخذ نفس اوتومات وندير وحده اخرى بحالها حداها، يعني وحده كنردها هي الميتر، هي راس الحربه، هي اللي كتحكم في كلشي، والثانيه هي الاسكلاف اولا هي اللي كنديروا لها سيرفيسمون، هي اللي تابعه للاخرى، هي اللي كتنفذ الاوامر ديال الاخرى. دونك هذا اون جينيرال، يعني لوطوما زائد بطبيعه الحال دي موديول اللي يقدر يكون ديال الكومونيكاسيون. هذا مهم بزاف، واحد الموديل ديال الكومونيكاسيون اللي قلنا كاين دي زابليكاسيون ولا دي سيستيم اوتوماتيزي سورتو في لي غروند انتربريز، كنلقى فيها مثلا بزاف ديال لي زوتومات، بزاف ديال لي زافيشو، بزاف ديال لي زورديناتور، بزاف ديال كذا، بزاف ديال لي روبو. دونك هنا كيخصني نربط ما بين هادي وما بين هادي، وما بين هادي وما بين هذا اكسيتيرا. دونك هاد نربط ما بين هنا وهنا سي دو لا كومونيكاسيون، سي دو لا كومونيكاسيون. دونك هاد لا كومونيكاسيون حتى هي خاصها واحد لاكارت اللي كتجيري هاد لا كومونيكاسيون. دونك ملي كنقدر نديروه مع هاد الموديلير. دونك هادشي اللي كاين تقريبا في لابارتي الاولى.
شفنا الفرق ما بين يعني تو سكي انالوجيك. هضرنا على هذا الشيء ديجيتال انالوجيك. ديجيتال قلنا كنهضروا على زيرو لوجيك ولا ان لوجيك، بمعنى 0 فولت او 24 فولت. ولا انالوجيك لا، كنهضروا على دي بلاج سوا دو طونسيون سوا دو كورون سوا دو ريزيستانس. دي بلاج دو طونسيون راه دوينا على هادشي، قلنا من الا خدمنا بالطونسيون يعني كنخدموا من 0 حتى 5 او من 0 حتى 10 فولت. خدمنا بالكورون كنخدموا من 0 حتى 20000 امبير او من 4 حتى 20000 امبير. خدمنا بريزيستانس يعني بحال بوتونسيومتر. بالمناسبه ان نشرح لكم هذه القضيه ديال من 0 ل 20000 امبير ولا من 4 حتى 1000 امبير. من 0 ل 20000 امبير هنا الا تقطع الفيل الكابل ديال الكابتور ما غاديش نعرف راه تقطع. نقدر نشك في الكابل ونقدر نشك في الكابتور بنفسه. مي الا درنا من 4 حتى ل 20000 امبير، من 4 حتى 20 امبير، كنقول اقل قيمه اللي يقدر يخرج هذا الكابتور هي 400 امبير. يعني نهار يخرج لي اقل من 4 غنعرف راه الكابل تقطع. دونك هذا هو الفرق ما بين هذه دو. يعني كنستعملوا بزاف من 4 حتى 200 امبير كي كتكون بيان بريسي وكنتفادى حتى المشاكل ديال الكابل. دونك شفنا هضرنا على هذا لادريساج. لادريساج غنشوفوا مازال غنطرق ليه في الموضوع الثاني ان شاء الله في الحصه الجايه. موديل يعني فيه لي زونطري، قلنا لونطري كنرمز ليها بالاو، لونطري كنرمز لها بالاو، والسورتي بالا. او يعني جايه من انزغانغ والا جايه من اوزغانغ يعني من المانيا. او دي فوا كنقدروا نديروا اي اونطري يعني انبوت، او لا كيو او لا او اوتبوت. يعني هادو كلهم غنعطيكم في الموديل يعني من بعد في السنه الجايه ان شاء الله في لي انستركسيون. وكاينه امور اخرى مازال غنشوفوها. هادو مهمين بزاف هاد لي زادريس. علاش؟ لان ملي غنهضروا على حاول تراسي الكرافسات نيفو 3 كنا كنديروا ديما النيفو 2، دابا غنديروا النيفو 3. هذاك النيفو 3 ما فيش اس 1 اس 2 دي سي اغريك سي بي 1 اكسيتيرا، ما فيش هادشي. فيه غير لي زادريس. في الترانزيسيون كنلقى فيه غير او 0.0 او 0.1 0.2 اكسيتيرا. مثلا ا فوا بي غنديروا ليها او 0.0 فوا او 0.1. في لا سورتي ما غاديش نكتبوا او في 1 بلس او لا نكتبوا كا ام 1 موان ولا كا ام نو، غنكتبوا ا 0.1 ولا ا 2.0. هذا هو النيفو 3. هذا هو النيفو 3. وغنحاولوا كاع نرسموا حتى بالسانتاكس ديال اللوجيسيال سيمانس اللي غادي نشوفوا من بعد. دونك شفنا هضرنا على quelques informations concernant le diagnostic ou les pannes اللي يقدروا يوقعوا qui peuvent survenir يعني في المود دو فونكسيونمون ديال لوطومات. كيقدروا يوقعوا دي بان سواء au niveau ديال البلوك ميم ديال ليمونطاسيون، سواء au niveau ديال لي موديل ديال اونطري ولا لي سورتي، سواء شي حاجه اخرى. يعني هنا عطانا هضرنا على هاد لي فويون الدور ديالهم انهم كيساعدوني كيحاولوا يساعدوني باش نلقى المشاكل بالضبط. دونك هذا هو اللي مهم في لا تيوري. داكشي الاخر كيبقى براتيك. وبالضبط هاد لابارتي براتيك راه فيها الحاجه المهمه، واحد 80% في تقريبا من هذا الموديل فيه لي تريتمون ديال لي غراف، لي تريتمون ديال لي كايت شارج. تريتمون كايت شارج راه بديتو معكم دو ا زد، بدينا بالساهل وصلنا اليوم الحمد لله. دابا يعني شفنا التومبوريزاسيون، شفنا الكونتاج، الكومباراتور اكسيتيرا، يعني هادشي شفناه كله. لي كونفيرجونس ديفيرجونس يمتقسم هذه البيستابل مونوستابل. يعني هاد لي زاستيس كاملين خصكم تراجعوهم باش تكونوا كتميتريزيو هاد الامور هذه. دونك دابا غنكمل ان شاء الله مورا السيون الجايه ان شاء الله. غنبدا في الكايت شارج ديال فان فورماسيون. كايت شارج ديال فان فورماسيون يعني كيجمعوا لي كلشي باش موراها نخدموا يعني نتكونسونطرا على اللوجيسيال باش حتى ملي نتلاقاو ان شاء الله راه نبازيو بزاف على اللوجيسيال، ماشي لا تيوري، ما نبازيو بزاف على اللوجيسيال ان شاء الله بحول الله. دونك نتمنى نكون توفقت اني نوصل لكم مثالكم الفو. و دونك بون فان جورني ان شاء الله.